المغرب صراحة خاصو خطة إنقاذ في أسرع وقت، بسبب المظاهرات اللي وقعت البارح راه تسببت في اعتقالات كبيرة ديال بصح، منهم شباب مغاربة حاملين الشهادات ما لاقيينش خدمة فين يخدموا، ومنهم كبار السن ما لاقيين السبيطار فين يداواو، ومنهم ناس ما لاقيين السكن لائق فين يسكنوا، ومنهم الصحفيين اللي طبيعة الحال كينقلوا الحقيقة للشعب المغربي، ومنهم ناس ما عارفينش اصلا باش تبلاو. الشعب راه صراحة فاق المهازل اللي كانت كدار شحال هادي بوعود كاذبة، ومنها الانتخابات راه ولات مكشوفة عند المغاربة، ومنها الاعتقالات اللي شفناها البارح راه ما عمرها كانت حل، بالعكس كتزيد تخلي الشباب المغربي يحقد على بلادو. وملي كيخرج الشاب المغربي كيقول انا بغيت حقي، راه ما كيطلبش منك الصداقة، بالعكس كيطلب منك العدالة في توزيع الثروة باش تولي منفعة عامة، وايقاف نهب المال العام اللي كيستافدوا منه غير فئة قليلة طبيعة الحال، وراه عارفين شكون هما.